بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اليوم ناخذ الريسك مانجمنت، واحد من الشابترز المهمة في البي ام بي. أول بروسيس عندنا هي بلان ريسك مانجمنت في البلاني، وبتطلع عليه الريسك مانجمنت بلان. ايدنتيفاي الريسك في البلاني، بتطلع الريسك ريجستر، وبرفورم كواليتيتيف ريسك اناليسيس في البلاني، بيرفورم كوانتيتيف ريسك اناليسيس برضه في البلاني، وبيطلعوا لي الاثنين ابديت للريسك ريجستر. بلان ريسك ريسبونسز موجوده في البلاننج، بتطلع ابديت للريسك ريجستر ومعاها ابديت للبروجكت مانجمنت بلان. اخيرا عندنا كنترول الريسك في المونيتور اند كنترولينج. الريسك، ما معنى الريسك؟ الريسك هي عباره عن unplanned event، حاجه في المستقبل or condition that can have a positive or a negative effect على السكسس بتاع المشروع. الريسك بنتعامل مع حاجه في المستقبل. Not all risks are bad and are seen as a threat. ريسك هي عبارة عن الانسرتينتي. أول بروسيس عندنا بلان ريسك مانجمنت، تعريفها هي البروسيس of defining how to conduct the risk management activities بالنسبة للمشروع بتاعنا. الطريقة، النو هاو، البوليسي، البروسيجرز. عندنا الانبوت، البروجكت مانجمنت بلان، والتشارتر، والستيك هولدر ريجستر، والايف، والاوبا. الاناليتيكال تكنيك والاكسبرت جادجمنت والميتنج. الاوتبوت هي الريسك مانجمنت بلان. محتويات الريسك مانجمنت بلان، اول حاجه الميثودولوجي، المنهجيه اللي حنشتغل بها الريسك. عندنا الرولز والريسبونسبيلتيز، الادوار والمسؤوليات بالنسبه للريسك. البادجيتنج، التايمينج. الريسك كاتيجوريز، المرحله دي الكاتيجوريز بتاعتنا هي بير ديبارتمنت. تعريف الريسك بروبابيلتي والامباكت، اللي هي احتماليه الحدوث وبنقيسها بالبرسنتج، والامباكت التاثير. البروبابيلتي والامباكت ماتريكس هي مصفوفه بنضع فيها الاكس بروبابيلتي والواي الامباكت بتاعنا. عندنا الريفايز ستيك هولدر توليرانس، والريبورتنج فورمات، والتراكنج. الريسك الكاتيجوريز بتاعتنا ممكن تكون تكنيكال، ممكن تكون اكسترنال، اورجانيزيشنال، او بروجكت مانجمنت. بنعمل الار بي اس، والار بي اس هي اختصار لحاجتين، اختصار لريسورس بريك داون ستراكشر، واختصار لريسك بريك داون ستراكشر. نفس العمليه التفتيتيه للدبليو بي اس احنا بنفتت بها الريسك بير كاتيجوري. بالنسبه للبروبابيلتي، تعريفها هي عباره عن is the chance of something is likely to happen. نحن بنقيس البروبابيلتي اللي هي احتماليه الحدوث، ممكن تكون باللو، ميديوم، هاي، فيري لو، وفيري هاي نظيفه تبقى 5 او 3 او very unlikely ل almost certain. اما الامباكت فهو النتيجه اللي حتحصل نتيجه حدوث الريسك، ان كانت نيجاتيف فبنسميها ثريت، او كانت بوزيتيف بنسميها opportunity. وبرضه بنقيسها بلو، ميديوم، هاي، او فيري لو، لو، مودريت، هاي، اند فيري هاي. دي شكل البروبابيلتي ماتريكس او البروبابيلتي ان امباكت ماتريكس. عندنا فيها الهوريزونتال هي 0.05، 0.1 او 0.10، 0.20، 0.40، 0.80، ودي نسب مئويه. تاثير الريسك من ناحيه بتاعت اوبجيكتيف على الكوست والتايم والسكوب والكواليتي. بعد ذاك بننتقل لانه نعمل الباي ماتريكس اللي هي فيرتيكال هوريزونتال. بعد ده بناخد فيري لو، لو، مودريت، هاي، اند فيري هاي. المنطقه الحمراء تعتبر المنطقه الكريتيكال، المنطقه الصفراء تعتبر منطقه وسطيه، اما الخضراء تسمى الواتش ليست اللي هي اللو لو ريسك او الفيري لو فيري لو. البروسيس الثاني عندنا هي ايدنتيفاي الريسك، وهي البروسيس اوف determining which risk may معناها may or may not affect the project and document their characteristics. احنا بنتكلم عن حاجه في المستقبل ممكن تؤثر على الاوبجيكتيف بتاعت المشروع وممكن ما تاثر عليه. اول حاجه الكاتيجوريز بتاعتنا كجدول او ككاتيجوريز. عندنا الفندنج او البادجت، السكيدول. الريسك ممكن تكون موجوده في السكوب اور ريكويرمنت تشينج، بروجكت بلان، بروجكت مانجمنت بروسيس، تكنيكال ايشو، بيرسونيل ايشو، هاردوير، كونتراكت، بوليتيكال، بزنس ريسك، ليجل اور انفايرمنتال. دي مال الحصر، دي مجموعه بتاعت كاتيجوريز عشان نبدا بها الشغل بتاع الايدنتيفيكيشن بتاع الريسك. البروسيس دي بتشابه مشابهه شديده جدا لكولكتر ريكويرمنتس من ناحيه التولز والتكنيكس، لانها هي مجموعه بتاعت تولز والتكنيك لجمع المعلومات. الانبوتس بتاعتنا كثيره لانه ده واحد من الشابترز اللي بنشتغل في الاخر. الريسك مانجمنت بلان، والكوست مانجمنت بلان، والسكيدول مانجمنت بلان، والكواليتي مانجمنت بلان، والهيومن ريسورس مانجمنت بلان. عندنا السكوب بيز لاين، وعندنا الاكتيفيتي كوست استيميت، والاكتيفيتي ديوريشن استيميت، والستيك هولدر ريجستر، والبروجكت دوكيومنت، والبروكيورمنت دوكيومنت، والايف، والاوبا. دول كلهم يعتبروا انبوت، كلهم فيهم عناصر وعوامل بتاعت ريسك. اي استيميشن معناها ريسك. بروكيورمنت معناه عندنا فيه عقود ممكن يكون فيها ريسك. التولز اند تكنيكس، الدوكيومنتيشن ريفيو، وعندنا الانفورميشن جاذرينج تكنيك، وعندنا التشيك ليست اناليسيس فروم بريفيوس بروجكت،
والاسامبشن اناليسيس والدياجرامينج تكنيك والسوات اناليسيس والاكسبرت جادجمنت. الاوتبوت بتاعنا هو الريسك ريجستر، يعتبر دوكيومنت. بالنسبه للانفورميشن جاذرينج تكنيك عندنا البرين ستورمينج العصف الذهني والدلفي تكنيك، احيانا يكون ماني واحيانا يكون اوتوميتد. الاوتوميتد الروم بتاع الشات بندخل فيها الناس بياخذوا فيها نيك نيمز وكل زول بيبدا يشتغل بدون ما الثاني يكون شايفه. الانترفيوينج والروت كوز ايدنتيفيكيشن. عندنا الاوتبوت بتاعنا هو الريسك ريجستر، محتوياته قائمه بالريسكس المعرفه عندنا وليست اوف بوتنشال ريسبونسز اذا في ريسبونسز جاهزه. البروسيس الثالثه عندنا هي perform qualitative risk analysis. هي البروسيس of prioritizing risks for further analysis or action by assessing and combining their probability of occurrence and impact. احنا بنعمل prioritization للريسك، يعني بنعمل زي السيكونسنج، بتشابه عندنا السيكونسنج في التايم مانجمنت، لكن السيكونسنج هناك depends على الريليشن شيب والديبندنسيز. هنا الان السيكونسنج بيتم بانه احنا بنرفع فوق الريسك الهاي، بعدهم الهاي ميديوم، الميديوم هاي، الميديوم ميديوم، لغايه ما نصل لاخر حاجه تحت بتكون اللولو. عندنا البروسيس دي الكوانتيتيف هي سبجكتيف ابروتش عشان نحن نعمل بروتايزنج للريسك according للبروبابيلتي and potential impact identified risk are rated. وهنا بنقسم كاتيجوريز. نحن عندنا اول كاتيجوري هي ذات require additional analysis، لسه ما قادرين نحللها من الناحيه بتاعت لو ميديوم هاي، ودي هنا نحن بنعتبرها تحليل نوعي ما كمي. بالنسبه لنا ذات may proceed directly للريسك ريسبونس بلاننج that are not critical and then we prioritize الريسك بتاعنا. الانبوت بتاعنا الريسك مانجمنت بلان والسكوب بيز لاين، الريسك ريجستر والايف والاوبا. التوز اند تكنيكس الريسك probability and impact assessment، تقييم لكل ريسك من ناحيه probability وامباكت. البروبابيلتي and impact matrix بنخد الداتا بتاعتنا في الباي ماتريكس. ريسك داتا كواليتي اسسمنت، نتاكد من الداتا ان احنا جمعناها. الريسك كاتيجورايزيشن، الان بنعمل كاتيجورايزيشن للريسك هوريزونتالي داخل، لو استخدمنا اكسل شيت فيه القائمه بتاعت الريسك بنعمل الكاتيجوري بير ديبارتمنت او باي روت كوز، نجمعهم يا اما ديلا فاينانشال ريسك اتش ار ريسك او نجمعهم الروت كوز بتاعهم شنو. عندنا في التوزر تكنيكس الريسك ايرجنسي اسسمنت، والايرجنسي اسسمنت معناها في حوجه مستعجله ان احنا نتعامل مع الريسك، ودي ممكن تاخذ وضع اعلى من الهاي في الريسك ريجستر. والاكسبرت جادجمنت از تول اند تكنيك. الاوتبوت مينلي هو الريسك ريجستر ابديت، لكن بيظهر في شكل البروجكت دوكيومنت ابديت. جوا الدوكيومنت ابديت عندنا الاسامبشن لوج بنعمل له ابديت، وفي قاعده انه اي assumptions appears to be wrong it's a source of a risk. We update a risk register للrelative ranking or priority list of risk. Risk group by category. List of risk requiring response in the near term ده للارجنت. List of risk for additional analysis and responses لسه ما حللناهم، حللنا القيمه بتاعتهم وشكلهم. واخيرا الواتش ليست هي اللو ريسك. الان عندنا perform quantitative risk analysis، وهي بروسيس لحساب الكم. احنا في الاول حسبنا النوع والنوعيه بتاعت الريسك من ناحيه لو ميديوم هاي، الان حندي ارقام. هي البروسيس of numerically analyzing the effect of an identified risk on the overall project objective. البروسيس دي تعمل لنا quantification للريسك، asserting a likelihood of the project success. بنشوف البادجت اللي طلعت عندنا. determine the risk exposure. determine the likely amount of contingency reserve needed. determine the risk with the largest impact على المشروع بتاعنا. الانبوت بتاعتنا الريسك مانجمنت بلان والكوست مانجمنت بلان والسكيدول مانجمنت بلان والريسك ريجستر ابديتد من المرحله اللي قبله. بعد ذاك عندنا الايف والاوبا. الداتا جاذرينج اند ريبريزنتيشن تكنيك والكوانتيتيف ريسك اناليسيس اند موديلنج تكنيك والاكسبرت جادجمنت. الاوتبوت حقنا هو ابديت للدوكيومنت. عندنا بالنسبه للداتا جاذرينج اند ريبريزنتيشن تكنيك عندنا الانترفيوينج والبروبابيلتي ديستريبيوشن. اما الكوانتيتيف ريسك اناليسيس اند موديلنج تكنيك فعندنا السنسيتيفيتي اناليسيس والاكسبكتد مونيتري فاليو، حاصل الجمع الجبري للريسك مضروب في العلامه بتاعته، يعني البروبابيلتي مضروبه في الامباكت. لو كانت اوبورتيونيتي بنخدها بالماينس، لو كانت عشان نخصمها من البادجت، لو كانت ثريت بنخدها بالبلس لانه حتبقى لنا بادجت اون توب اوف المين بادجت بتاعت المشروع. وعندنا الديسيجن تري والموديلنج اند سيميوليشن تكنيك. ناخذ مثال على الديسيجن تري. الديسيجن تري هنا اللي عندنا دي either to build a new plant or to upgrade existing plant. عندنا التكلفة بتاعت بناء البلانت الجديد بتكلف $120 مليون.
60% chance of gaining 200 مليون دولار، و40% to gain 90 مليون دولار. نقوم ناخذ ال 200 مليون دولار اللي هي الدخل، بنطرح منها ال 120 بتديني 80 مليون. ال 80 بضربها في 0.6 بتديني 48 بالبلس باخدها جانبا. 40% we will gonna achieve دي البروبابيلتي طبعا. we will achieve 90 مليون. 90 مليون ناقص 120 بماينس 30. ماينس 30 في 0.4 اللي هي 40% تديني ماينس 12. ماينس 12 وال 48 بالبلس حاصل جمع بيديني بلس 36. نيجي للقرار الثاني انه هل نحن نعمل ابجريد للبلان؟ الابجريدنج حيكلفنا 50 مليون للابجريد. بنشوف بجاز 60% نحن ولا اتشيف 120. 120 ناقص ال 50 ب 70. 70 مضروبه في 0.6 بتديني 42 بالموجب، ناخدها جانبا. وفي chance of 40% will achieve 60. 60 ناقص 50 ب بلس 10 في 0.4 ب 4. 4 زائد 42 بتدينا 46. هنا عندنا ايذر نحن نختار الفوق او التحت اللي هي 36 ولا 46. اكيد هناخد الرقم الاكبر اللي هو 46. فهنا القرار نحن يلقونا ابجريد. نفس الحاجه في النت بريزنت فاليو بناخد الاعلى، نفس الحاجه في الاي ار ار بناخد الاعلى، نفس الحاجه في البي باك بيريود دائما بناخد الاقل فتره استعاده راس المال. الاوتبوت بتاعنا هي ابديت للبروجكت دوكيومنت، ومينلي هو طبعا للريسك ريجستر، البروبابيلستيك اوف اناليسيس للبروجكت، والبروبابيلتي اوف اتشيفينج الكوست اند تايم اوبجيكتيف بتاعتنا، و then we prioritize الليسته بتاعه الريسك اللي عندنا. البروسيس اللي بعدهم هي plan risk responses، هي البروسيس of developing options and actions to enhance opportunity عشان نرفع opportunity and to reduce threats في المشروع عشان نحقق اهداف المشروع. الeffectiveness بتاع الريسك will control number of risk. عندنا planned risk responses must be appropriate to the significance of the risk. cost effective لازم تكون مقارنة انه حندفع كم في الريسك عشان نعالجه، والامباكت بتاعه مضروب في البروبابيلتي كم. لو كانت القيمة اللي حندفعها لمعالجة الريسك للبريفنشن استراتيجي اعلى من القيمة بتاعة تأثير الريسك، هنا وي دونت دو ات، لانه هنا بيبقى يقين مقابل انه دي ممكن تحصل وممكن ما تحصل. cost effective in meeting a challenge. timely معناها prevention strategy دائما، يعني proactive يعني ما reactive. realistic with the project context and agreed upon by all parties involved and owned by responsible person. الانبوت بتاعتنا هي الريسك مانجمنت بلان والريسك ريجستر. عندنا الاستراتيجيات بتاعت التعامل مع النيجاتيف، والاستراتيجيات بالتعامل مع البوزيتيف، والكونتينجنت ريسبونس استراتيجي. ما هي الكونتينجنت ريسبونس استراتيجي؟ هي عباره عن الخطه بقى، الخطه البديله. احيانا تعرف كده واحيانا تعرف بطريقه ثانيه. يقول لك الخطه الكامله، يعني انا عندي ريسك فيه خطه جاهزه will not be initiated unless انه الريسك حصل، والاكسبرت جادجمنت. الان عندنا الاوتبوت البروجكت مانجمنت بلان ابديت. ليه البروجكت مانجمنت بلان ابديت؟ لانه الاكشنز اللي بتطلع من هنا يفترض تمشي تعمل ابديت للبروجكت مانجمنت بلان وابديت للدوكيومنت، ومن ضمن الدوكيومنت دي الريسك ريجستر بتاعنا. الاستراتيجيات للتعامل مع النيجاتيف او الثريتس، avoid معناها تزوغ. كيف تزوغ من الريسك؟ changing في السكوب. عندنا transferring للريسك معناها نحوله لشخص ثاني. mitigation يعني تقليل البروبابيلتي او الامباكت او الاثنين معا. accept عندنا حالات معينه ويأكسبت فيها الريسك. بالنسبه للاستراتيجيات البوزيتيف او الاوبورتيونيتي، exploit عكس avoid، تغيير في السكوب اوف ورك بتاعنا او في السبيسيفيكيشن عشان احنا نتحصل على ريسك. الشير المشاركه، جوين فينشرنج بين شركه وشركه. انهانس الانهانسمنت هو عكس الميتيجيشن. انهانس تحفيز الاوبورتيونيتي. واخيرا اكسبتنج للاوبورتيونيتي. 200 احنا بنعمل ترانسفيرنج للريسك، بنعمل ترانسفيرنج للريسك بالانشورنس وبالبرفورمانس بوند اللي هو ضمان حسن التنفيذ، والورنتي والجارنتي والفيكس برايس كونتراكت او اللمسم كونتراكت. الريسك ميتيجيشن هو effort to reduce البروبابيلتي او الامباكت او الاثنين مع الريسك معرف عندنا. الاكسبتنس بتاع الريسك هو عباره عن process of simply accepting a risk because no other option. Risk may be small probability or impact. الباسيف acceptance require no action. اما الاكتيف acceptance هنا بيكون عندنا contingency plan if a risk happen. عندنا الريزيديوال ريسك. وما هي الريزيديوال ريسك؟ الريزيديوال ريسك هي متبقي الريسك، البواقي من الريسك، عقاب الريسك.
يعني عندي ريسك ريني سيزون او الامطار، صبت الامطار وعندي طرمبات ضخ، ضخيت المويه، فضل الطين. الطين يعتبر ريزيدوال ريسك او الريمينينج بتاع الريسك افتر الافويدنس او الترانسفيرنج او الميتيجيشن. بالنسبه للسكندري ريسك هو الريسك الذي نتج نتيجه الريسبونس حقك. انت عملت ريسبونس معين لريسك، ظهر سكندري، والسكندري احيانا يكونوا 2 أو 3، واحيانا يكون السكندري اسوأ من الريسك الاوريجينال او الاول واحد ظهر. اخر بروسيس عندنا هي كنترول الريسك، هي البروسيس اوف implementing الريسك ريسبونس بلانز، tracking الايدنتيفايد ريسك، monitoring الريزيدوال ريسك، identifying new risk and evaluating الريسك ريسبونس او البروسيس effectiveness throughout البروسيس او البروجكت بتاعنا. الافكتفنس، هل في فاعليه للبروسيس بتاعتنا؟ هل في فاعليه للاكشنز اللي اتاخذت؟ عندنا الانبوت بتاعتنا از كنترولينج بروسيس، عاده المين اوبجكت موجوده داخل الانبوت هي البروجكت مانجمنت بلان والورك بيرفورمانس داتا. عندنا هنا البروجكت مانجمنت بلان داخله كانبوت، الريسك ريجستر لانه تابع للدوكيومنت، والورك بيرفورمانس داتا دي حقت الريسك. اما الورك بيرفورمانس ريبورت فهي الفارينسز في كل النولج ارياز الثانيه. عندنا الريسك ري اسسمنت، اعاده بتاع تقييم الريسك لانه دايناميك، فانا لو كانت تقارير شهريه بطلع الري اسسمنت شهري. عندي الريسك اوديت اللي هو لازم نعمل تدقيق، احيانا يكون external to the organization او internal للاورجنايزيشن، لكن definitely هو external to the project. الفاريانس اند ترند اناليسيس، التكنيكال بيرفورمانس ميجرمنت، والريزيرف اناليسيس والميتنج. بالنسبه لنا الاوتبوت الخمسه المعتادين: الورك بيرفورمانس انفورميشن حقت الريسك، تشينج ريكويست اذا في بكل انواعه، ابديت للبلان، ابديت للدوكيومنت، ابديت للاوبا. اخذنا تشابتر الريسك من التشابترز المهمه جدا في البي ام اي. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، وجزاكم الله خيرا.